أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. يا حي حين لا حي في ديمومة ملكه وبقائه يا حي. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. أعوذ بكلمات الله التامات من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. يا حي حين لا حي في ديمومة ملكه وبقائه يا حي. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.